Hello, hello, hello. Ah, tic-tic, elle est comme fantastique. Ah, les cheveux élastiques. Elle est char, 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 man, hissin au char. Hein? Ça y est, bouhédon. Man, hissin au char, man, mouchtoche. عزيز عليكم عزيز عليكم تسبوا عباد الله وتعايروا عباد الله وما تبغيش اللي يجاوبكم ولفتوا دوك المغاربه اللي باسيف ما كيجاوبوا ما والو ولفتوا دوك المغاربه مساكن دراي فين راه ما كديوش عليكم انا راه شويه بحالكم انايا تعايروني بواحد نعايركم بروندا تعايروني بروندا نعايركم بترينجا Je réponds moi, Anna, je réponds, je ne suis pas passif. Le Maghreb me dit que je ne suis pas passif. Et pourtant, on n'a pas besoin de votre argent. Le Maghreb qui dit que je suis insania, ou arf qui est des Algériens, ou المغرب شويه مأصل فهمتي مأصل بزاف ماشي شويه مأصل بزاف وكيحترم لي زالجيريان اللي كاين هنا وكيخلي الاقارب يدخلوا عندهم على اي ماشي مشكل لا هو ما كيعاملكمش بالمثل حنا كنعاملكم بالمثل حنا لا جينيراسيون ديال دابا تسبونا نسبوكم تحاربونا نحاربوكم هادشي اللي نقول لكم انا كنقول لك الواقع تي منسيت جو تنسيت تي مي جيف جو تو دون كو دو بون بلان كو سبني وتعيرني ونتفرج فيك هي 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 خليك تنبح لا لا با سي تو سي تو تو يا بوا موا جو مور الا نبحتي ليا انا ما نبحش عليك كنعضك